Hello guys, mashallah. Good raining, mashallah, good rain. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا يا رب العالمين. نعم، ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن I found these الرحيم، results. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى فذكر إنما